نسكن في Alger. المهم انا حكيت شوي complexée على اللي فاتوا عندك في ال live، على بالي راح تحبس لك مخك الندبة. شوف، انا تسمع فيا؟ نسمع فيك. شوف، انا ماما وبابا مطلقين، بابا طلق ماما على خاطر حكمها تخون فيه، وانا درك راني عايشه مع ماما. وهي انسانه تخرج بزاف، تحوس، تقول عقليتها كيما حنا البنات الصغارات، تقول مش عمرها 45 سنه. المهم دوك انا عندي 6 ans مع واحد اسمه مراد، في عمره 26 ans. دوكا هاد الانسان ماما تعرفه وعلى بالها بلي راني معاه ويجي عندنا للدار. المهم عندي واحد 6 شهور راني متوسوسة من واحد الحاجة، كشغل توسوس بلي راه يعيط لماما بزاف، يهضر معاها، ديما en contact مع بعضاهم. على بالي بلي حتجيكم bizarre، بصح راني شاكة راهي تخرج معاه، وحبيت نتأكد إذا صح راهي تهضر معاه وكيما راني شاكة ولا توسوست برك. خويا غيلاس، الله يحفظك عاوني، إذا كاينة كش عفسة تستيه بيها ولا، المهم نعرف، خاطر دخلت في dépression مش normale. إذا تقدر ديرلي كش حل، راهي في يدك. راكي موسوسة ليماك بلا تخرج لك مع صاحبك اللي معاه في 6 سنين. يا بالي شوي bizarre. بزاف bizarre باش نكون راجل بالك توسوست. بالك انت موسوسة زيادة. باينة كاينة حاجة. énigme العزيز خويا، بصح كيف هضرة؟ مش تاستيها هي ولا؟ شكون راكي حابة نتستو حنا؟ تاستي هو. واسمو هو؟ مراد. منين؟ Alger. في عمرو؟ 26 سنة. شحال؟ 26 سنة. الله يبارك. ديما عرفتش انا درك واش نديرو تاع يوتيوب؟ ما نعرف راسك الله يصلح. نديرو تاع يوتيوب، نسي كيفاش نطيحو باللي شغل وحده كبيره دارت له هاد ال cadeau. ها direct يعني. ها. الو. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك طاطا، ça va لاباس؟ والله ça va الحمد لله. الحمد لله. طاطا مليكه، normalement ماناش غالطين؟ oui. شوفي طاطا، j'espère مانيش مديرونجيك برك، عيطت لك في هذا الوقت. Normal. شوفي طاطا، شوفي انا bon حنا انا دوك نقدم لك روحي انا شكون، d'accord؟ Oui. Bon انا bijouterie، نخدم في les réseaux كامل، ندير مسابقات يربحوا معنا ناس، راكي معايا؟ هيا justement الخطره هادي ربح معنا واحد، d'accord؟ هيا ربح معنا واحد يعني سلسله تاع الذهب، OK؟ هيا قالنا انني حايب نهديها لوحده عزيزه عليا بزاف، d'accord؟ Oui. هيا justement كي قالنا هاد الهضره قلنا له شكون هاد الانسانه، قال لي مليكه ولايه Alger bien sûr، قال لي هاوليك numéro ديالها، قال لي راني حايبك تعيط لها في التليفون، راني حايب شغل juste في la vidéo bien sûr تقول لك زعما شكون اللي قادر زعما يعطي لها هاد ال cadeau، يعني شغل تقول لنا اسمه، d'accord؟ D'accord. يعني شكون donc شوفي انا يعني راح نقربك ليه وانت تتوقعي شكون راح يكون، راكي معايا؟ شوفي bon هذا الانسان كيما قالنا، قال لي باللي هاد الانسانه راني معاها يعني في relation d'amour، يعني راني معاها في علاقه حب، d'accord؟ وما على باليش دوكا est-ce que يعني كاين انسان ولا ما كانش. Bon هو قال لي بلي راني معاها. كاين. ايه. Je sais pas est-ce que العبد اللي في بالي واللي راني معاه هو اللي قالكم على هادي ou non. شوفي هي bon اذا automatiquement اذا كاين واحد برك يعني راح تقدري تعطينا اسمه bien sûr. Oui bien sûr. إذا كان- في بالي تما واحد باين. يعني اذا عطيتينا اسمه يعني راح نقولوا لك est-ce que هو est-ce que ماشي هو، راكي معايا؟ يعني اذا قصتيها كما يقولوا هو يعني حتربحي معنا هذا ال cadeau، اذا ما لقيتيهش هو نشوفوا معاه هو ونقولوا لك يعني واش كاين واش ما كانش، يعني اخر المستجدات. ايه اللي في بالي انا تما بنادم واحد باينه ما اعطينا اسم وحنا يعني نعرفوا est-ce que هو. مراد non؟ دقيقة برك راح ن confirmer مع الانسان، d'accord؟ وما تكوبيش، ريحي كيما راكي، d'accord؟ D'accord. D'accord.